الظلم تروح عند الشيخ تقولين انا افز من النوم، ها، وما انام، تجيني احلام، تجيني كوابيس، فهمتي؟ ها هي فهمت. يلا. هكذا بنكتب. مفتخرين. السلام عليكم شيخنا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخنا، انا من انام بالليل بس اتفزفز. شبيش؟ خير ايش؟ والله شيخنا ما ادري. ان شاء الله خير. ان شاء الله خير. خلنا اشوف لك وانا خادم. انتم وين بيتكم؟ احنا هنا بالقريه. ان شاء الله، ان شاء الله. بسم الله. شغلتك مقضية. والله والديك شيخنا. ان شاء الله. راح اكتب لك وصفة وتسويها بالبيت، ماشي؟ ان شاء الله. ان شاء الله. انت عندك شغله مو زين، ما يصير عندك جهال. صحيح. ما يصير عندك جهال نهائيا. علوية، شغلتك شمي والله والديك. مقضية وداعتك. والله والديك. بس جهال من الاخير ما يصيرون عندك. والله والديك شيخنا. يمي، بس تكلف هاي الشغلة 100,000 من الاخير، ما بيها وداعتك، تعرفين بعد قرايه وكتب. والله والديك شيخنا. رحمة الله على والديك، والله أنا ما طالب هواي، 100,000 هي حق مطيح لك أنا، وإن شاء الله راح أكتب لك وصفة وما يصير خاطرك إلا طيب. هاي هي شيخنا. خليه. والله والديك. حلوة وخالية. علوية، هاي تخلينها جوا راسك من تنامين. والله والديك. وبعد بس وحدة. وهاي من السبحين تخلينها بالجدر مال الماي تنقع. وهاي الثانية علوية، وإن شاء الله بس لا تعبين روحك، ما يصير عندك جهال. هاي راح ما لا تجي تفزع لا شيء، بس جهال ما يصير عندك، خذيها من عندك. وينها؟ غير تجي هاي الخوذة؟ ما ادري بيها، امك خوذة، وراح شي يقول لي تقول له اي، غير تجي. ها؟ ايش قال لك؟ قال لي ان شاء الله يصيرون عندي جهال. ايه؟ ايه. يصيرون عندي جهال؟ وطاني علاج. ايه؟ ايه. جهال شنو هاي جبناها بطبع؟ كبري. شنو هاي؟ ها؟ امك هذه راحت علي 100,000. ليش؟